البقية بحياتك يا رب. يا رب انت منيحة؟ مشان شو البقية بحياتي إلي؟ مشان شو؟ مشان يجي حدا ثالث يبدل حياته فيها لحياتي؟ لك أمي ماتت بدالي. ولي أمي أمهات بضحوا بالحياة، بس نهى شو؟ نهى شو؟ نهى شو؟ نهى شو ذنبها لحتى تموت بدالي؟ نهى اللي بيقولوا عنها رخيصة وبلا شرف، طلعت أشرف بكتير من كل عيلتي، طلعت أشرف منه لأبي ومن خالي. نهى ماتت لأنه ما رضيت تبيعني، ماتت لأنه ما رضيت تبيعني. نهى ما تخليت عني إليا، نهى ما تخليت عني، ما تخليت عني. لسه بتقولي البقية بحياتي؟ ليش دخلك حياتي شو فيها شي حلو لحتى يكون إلها بقية؟ أنا تعبت إليا، أنا تعبت، أنا تعبت والله تعبت. الله يرحمه. خلاص.